بعض المواخير او بعض ما يسمى ب les maisons closes، الدور المغلقه، في بعض المناطق التي يتم فيها تشجيع بعض القاصرات على ممارسة مثل هذه الاشياء. وانا مثلا في واحد الدراسة كنا اجريناها في اطار المنظمة الافريقية لمكافحة السيدا حول في واحد العينة ديال 550 عامله جنس، وجدنا بان هناك فتيات 9 سنوات في واحد المنطقه، 9 سنوات بدات تمارس الدعاره مع امها في دار للدعاره بتشجيع من امها وكان بمباركه منها. السيدة اديب تكلمت عن بعض الاسر التي تشجع، هناك بعض الاسر التي ترافق بناتها وابنائها فيما يتعلق بمثل هذه الممارسات. واش عمر شي واحد جا سول فينا؟ واش عمركم جيتوا دقيتوا على ولاد الخيرية قلتوا لهم شنو خصكم؟ واش عمركم قلبتوا لينا على والدينا؟ وهذه الناس خايفه، السي محمد. دابا 20 عام، انا كنقول لك ان الناس كيسمعوا فيها كيشهدوا عليا، دابا 20 عام هاد الولاد اللي مجهول الهوية غادي يقدموا دعوه بالدولة المغربية اللي ما ساعدتهمش باش يعرفوا شكون امهم وشكون باهم. ما عطيكش لأنهم أرقام. مغاربة بحالهم. علقي لي على هاد الأرقام اللي 24 شفنا. كيتولى سيدي كل هذا هو اللي بغيت نقول لك، 24 واحد كيتولد. اللي كيتلاحوا. اللي كي.